الوضعية تاع الملعبية الجزائريين في البوندسليغا راهي تخلع في الجولات الأخيرة بعد ما تراجع الأداء وغابت الاستمرارية، في الوقت اللي كنا نستناو فيهم يكونوا واجدين قبل ماتشوات المنتخب الوطني الجايين. مدرب ليفركوزن خيب الظن كي خلى الموهبة إبراهيم مازا في البونك ضد البايرن، بصح كي دخل في الشوط الثاني قلب الماتش وكان قريب يسجل مرتين لولا الحظ وتألق الحارس، وحتى المحاولة تاعو من نص التيران خلت كاع الناس تهدر عليه. بصح ليفركوزن راهو في خطر بخصوص المركز المؤهل للتشامبيونز ليغ. من جهة واحدة أخرى، رامي بن سبعيني غاب على دورتموند بسبب العقوبة، وفريقه قدر يربح أوكسبورغ ويحافظ على المركز الثاني ورا البايرن ب9 نقاط. فارس الشعيبي راهو يطرح بزاف تساؤلات، هاد المرة ماتش الفوق وماتش التحت، لعب أساسي مع فرانكفورت وخرج قبل 10 دقائق بلا ما يمد assist ولا يماركي. أما القلق الكبير راهو على أمين عمورة وفولسبورغ اللي راهم قراب بزاف من السقوط. الفريق راهو في المركز 17، وعمورة تراجع الأداء تاعو بزاف مقارنة مع واش دار في بداية ال saison. الوضعية تاع بوعناني مع شتوتغارد راهي غامضة بزاف، وما راهوش يدي حتى دقائق قليلة، وهذا الشيء يخوف على الجاهزية تاعو. بعد ما كانت البداية قوية للمحترفين تاعنا في ألمانيا، دخلنا في وقت الشك مع نهاية الموسم، وهذا الشيء يخلي بيتكوفيتش يعاود حساباته قبل المواعيد المهمة تاع الخضر، خاصة وأنه هذه الأسماء هي الركائز اللي نعولوا عليها.